المحل فيه سلينا، لا شغلة ولا عملة. السلام عليكم شمال عبود. هلا حبيبي يا محمد، هلا هلا، كيفك، شو صحتك؟ والله الحمد لله بخير، انت شلونك؟ والله الحمد لله بخير. ايه الحمد لله، والله لا شغل ولا شيء. اي والله حسبي الله. والله امبارح رحت على بدور على شغل هون عندنا، ايش يوك ايش يوك، يعني كله ايش يوك. كل تراك شغل ايش يوك ايش يوك. ما عم شغل السوريين، ما عم بحبونا يا زلمة. اي والله. وانت شو عم تشتغل؟ ما عم تشتغل؟ والله ما بشتغل شيء بيري، لا مصاري لا مصاري. ايه ليش انا يعني والله لا معي مصاريف ولا شيء. ايه شو اخبارك؟ طمنا. والله الحمد لله. ما فيك حواليك شيء شغله؟ بتعرف الاخ امبارحة صار لي شهرين عم بفكر بأن شهرين؟ ايه مشروع، زبط لك مشروع إيه كويس. شو هو؟ تشتغل؟ شو هو؟ احكي. يلا عملنا كمان على بدلة، شو رايك نروح على باب الجامع؟ انت بتروح على الجامع وانا على باب الجامع، بنشحت بنجيب منا كم ليرة. نشحت؟ ايه ايه ليش؟ ايه وشلون يعني؟ اخر كم نتقاسمهم وهيك؟ ايه والله الشحات. طيب انت بتعرف عبود انه ما بيشحت. ايه ما بيشحت، بس يعني ايش نسوي؟ لازمنا مصرف. شو صار لك كثير عم تفكر فيها؟ شهرين. شهرين والله كثير. إيه قال لها شغله بيش انا عم افكر. إيه نعم نعم طرح. نعم طرحك. قال شو؟ قال شحات، قال نعم طرحك.